السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين يا رب. اشفي ابني عماد شفاء تام لا يغادر سقما، واشفي كل مريض يا رب، وفك كرب المكروبين، وانصر اخواتنا واهالينا في غزة وسوريا ولبنان والسودان والعراق واليمن. انصر اخواتنا واهالينا في كل زمان ومكان، واجعل يا رب مصر دايما بلد الأمن والأمان، وابعد عنا شر البرتقان القلعبان يا رب. ما نوسعش الدايرة اكتر من كده، يعني يا رب الايام اللي جايه تبقى خفيفه ظريفه لطيفه كده علينا، ما نقولش انصر اخواتنا واهالينا مش عارفه فين وفين، وان شاء الله يعني على قد اللي موجودين ان شاء الله يا رب النصر من عندك. بس كده بقى، مش عايزين قلق ولا عوق. يقول لك اصل حرب قايمه، اصل حرب جاي، هتلغوا الدراسه؟ يعني ده سؤالي، هتلغوا الدراسه يا جماعه؟ يقول لك فيضان وفي بلاد بتغرق، هتلغوا الدراسه؟ انا عايزه افهم. اصل ما اعرفش في بيوت انا ما عنديش غير كلمه واحده، معلش بقى يا جماعه، لا مؤاخذه كده، انا طالعه بهدوم البيت، احنا اهل بقى واسره في بعضينا، خلاص ما بقاش فيه التكلف ده. الوضع الحالي في البيوت كلها كده، قاعده متعصبه رابطه شعرها كده ولا رابطه راسها، وبتذاكر لده عربي وبتذاكر لده رياضه، يعني في وضع مأساوي، فنحس ببعض شويه ويعني تقبلوني لحد ان شاء الله ما تيجي اجازه اخر السنه. اخر السنه، لا مش نص السنه ابدا، انا عايزه اجازه اخر السنه بتاعت العوامه الوزه، نص السنه والكلام ده. الاجازه بتاعت نص السنه الاربع خمس ايام دي ما بتاكلش معايا ان شاء الله بقى. احنا قاعدين مستنيين اجازه اكتوبر اهو، بس يعني ما هو برضك المفروض يدونا 5 اكتوبر 6 اكتوبر 7 اكتوبر. يعني يا مصر قبل ما تحارب يا جماعه مش كانت قاعده بتعمل مناورات ومناقشات يوم 5؟ فادونا اجازه يوم 7 بقى مصر انتصرت وحاربت وكل حاجه، يوم 7 تقعد تريح بقى تتنفس الصعداء، فادونا اجازه بعد اذنكم في يوم تنفس الصعداء ده بعد اذنكم. 6 اكتوبر ما ياكلش معانا، ما علينا. الواحد يا جماعه بقى بيشوف حاجات الفتره دي، يحس ان انت ايه ده وفيها يا جماعه، انا تهت مني، انا مش عارفني، انا مش انا. يعني بتدخل الفيسبوك كده تحس ان الناس كلها بقت بسم الله ما شاء الله كده، يعني التفكير اختلف، التربيه انعدمت، يعني ما تفهمش هو في ايه. يعني الناس دي عايز تعمل فيها من مدينتي، الناس دي عايز تعمل نفسها من ايجيبت، ولا هو في ايه بس. الغلط بيتبرر، التصرفات السيئه بتتبرر. عندك مثلا الفيديو اللي انا عايزه اتكلم عليه ده، فيديو للمدرسه اللي هي بتاعت طبعا يعني عملاق الفلسفه، الدكتوره زي ما بيقولوا عنها الولاد بتوعها، او الاستاذه سماح صبحي. الأستاذة سماح صبحي مش أول مرة أعمل عنها فيديو، عملت عنها كذا فيديو. الألفاظ اللي بتقولها في المحاضرات بتاعتها اللي بتدرسها للبنات، الإيحاءات اللي بتقولها وما عرفش اللي أوله مش عارفة إيه آخره إيه، يعني ألفاظ وإيحاءات، وقلت إن هي ما ينفعش تتقال، خاصة وأنا بدرس لطلبة وطالبات طالعين هيبقوا الأبهات والأمهات بتاع الجيل اللي ما يعلم بالله ربنا. ناس كانت بتوافقني الرأي، وناس كانت بتشوف ان هي لا الست ما عملتش حاجة، ده الست كيوتة قوي، كوتي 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 والكلام ده كله. فيديو منتشر تاني للأستاذة سماح صبحي، خليني افرجكم الفيديو الاول وبعد كده نتكلم واقول لكم على تعليقات الناس اللي ما يعلم بيها الا ربنا. اتفضلوا معايا في الصالون. كل الرجال ايه؟ لا مش متعورين انتوا كده. كل الرجال ايه؟ كل الرجال والله هتعنسوا. كل الرجال واحمد راجل، يبقى حكم احمد ومحمد وعلي ومصطفى وشريف ومحمود وعلاء كلهم اندال. زي ما انتم ما شفتوا ده فيديو للأستاذة سماح بتشرح حاجة نظرية في الفلسفة، فبتضرب مثل ان انا لو قلت ان كل الرجالة اندال، كل الرجالة ايه والبنات لا اندال، كل الرجالة، اذا فاحمد ندل، محمود ندل، محمد ندل، شريف ندل. فيعني عايزة تشرح النظرية ان انا لو قلت كل يبقى الكل من جزء، واحنا عارفين كل الكلام ده كويس قوي.
فعماله تحفظ في البنات قوي ومقهوره ان كل الرجاله اندال، فاذا لو انا قلت راجل من الرجاله فكل الرجاله اندال. لما نزلت الفيديو ده على الفيسبوك الناس قعدت تقول طب ما معاها حق يا جماعه، قال لا مش هي دي الحقيقه، مش الرجاله اندال. هو انتوا بتزعلوا ليه من الحقيقه؟ واحده تقول لي بقول لك ايه يا ام عماد، هو انت هتغلطي في الحقيقه؟ طب مش هي الرجاله كلها اندال؟ هو جرائيه ستات خير بجد، اقسم بالله حضرتك عندك مشكله زوجيه، عندك مشكله عاطفيه، عندك مشكله ايا ما كانت المشكله اللي عندك. هل الكلام ده ادرسه لبنات وشباب طالعين لسه مش عارفين اي حاجه وانا عماله ببني واغرس فيهم؟ يقول لك اصل هي كانت بتضرب مثل، وانا ما ينفعش اضرب مثل غير بالموضوع ده؟ يعني ما انت ممكن تجيبي لنا اي مثل تاني وتوصلي لنا النظريه بكل اللي انت عايزاه. يعني مثلا ممكن تقول ان الفواكه مسكره، فاذا ان المانجا مسكره والعنب مسكر والتين مسكر، فاحنا هتوصل لنا نفس النظريه. لكن الست استخدمت حاجه تثير السوشيال ميديا، الا وهي ان انا اغلط في الرجاله فاجيب بقى مشاهدات لانها عارفه كويس قوي ان الفيديو بيتصور. واحده تقول لي طب انت نزلت الفيديو ليه؟ انت كده بتساعدي الناس ان هي تغلط فيه. اختي وانا فتحت يا اختي الخزنه عندها وجبته يا اختي، وانا دخلت جبت الفيديو كانت حاطاه في التلاجة وانا جبته طلعته لك. الفيديو ده الست منزلاه على صفحتها ونازل على 200,000 موقع. الرجاله اللي هي بتقول عليهم اندال والرجاله اللي مش عارفه ندل ومش عارفه مين ندل، ما هو الرجاله ده هو الاب وهو الاخ وهو الزوج وهو العم وهو الخال وهو كل الناس دي، مش شرط علشان واحد طلع مش كويس معاك هنا نعمم القاعده وتدخلوا كلكم في التعليقات وتقولوا ايوه ما هي دي حقيقه لما نقعد كده قاعدين انا وانتوا وام شيماء وابو شيماء، لا مش هنجيب ابو شيماء احنا هنشتم عليه بقى الله يرحمه، نقعد كلنا قعده ستات كده على الشلته كلنا ونقعد بقى يا اختي اسكتي ده الراجل طلع ما اعرفش لا نقعد بقى نحكي. لكن انا بدرس لطلبه وانا معلمه وهقول معلومه وهقول حاجه البنات دي هتحاسب عليها بعد كده قدام ربنا. ما ينفعش حضرتك بأي حال من الأحوال تقولي لي مصل هي معاها حق، مصل الرجالة كذا وكذا وكذا والرجالة عملوا وبقى أنا مالي. أنا مشاكلك دي تروحي تحليها في مشاكل في محكمة الأسرة، مشاكلك دي تروحي ترفعي على جوزك خلع ولا معرفش تمضيه على شيكات ولا وصولات أمانة وتروحوا بقى تحلوها هناك برضو هناك في اسم السيدة. لكن ما تروحيش تبقي معلمة وواقفة تعلمي جيل بحاله وتقولي لي اصل الست معاها حق. ايوه يا موحه يا كيداهم كاتبين كده في الكومنتات، ايوه يا موحه يا مشطشطاء. ده ايه ده؟ ايه شغل السواقه ده يا موحه يا مشطشطاء؟ يا ما احنا حضرتك هو ده شغل ضراير؟ دي مدرسه فاضله واقفه بتعلم للطلبه. واحده تقول لي لا يا حبيبتي ده الفيديو ده مجتزأ من فيديو تاني. ما مجتزأ ايه؟ واحده بتعلم نظريه بتقول لك الرجاله اندال اذا فلان ندل وفلان ندل وفلان ندل. ايه الاجتزاء في كده يا جماعه؟ انتوا بقيتوا بتبرروا الغلط. يعني بيقول لك بقى لو مش قادر تقول الحق ما تسقفش للباطل، وانتوا بتسقفوا للباطل. انتوا مش قادرين عشان بتحبوا سماح صبحي وشايفين ان اسلوبها جميل وسلس والله عشان بتطلع تعمل الشو اللي بتعمله ده، فمش قادرين تقولوا لا هي غلطت في الجزء ده بتسقفوا كمان للباطل. لا ولادكم وبناتكم بيروحوا يتعلموا بيبقى بياخد من طابع المدرس اللي بيديله، بياخد من طابع المدرسة اللي بتديله، بياخد من البيئة اللي حواليه سواء مدرسة سواء نادي سواء اي سنتر بيروحوا سواء كذا او كذا. كل ده بيتخزن جوه دماغه، كل ده بيتعبى جوه دماغه بيطلع بعد كده يترجمه. لما اقعد احط في البنات ان الرجالة ندلة وان فلان ندل وان ما اعرفش مين ندل، البنات دي هتتعامل ازاي مع اخواتها مع ابهاتها مع عمها مع خالها؟ تتعامل ازاي مع جوزها في المستقبل؟ زي حاجة تانية برضو الفرح بتاع بنت الدكتورة هبة قطب. الفرح صراحة من أسخف الأفراح اللي أنا شفتها يعني في حياتي تقريبا. إيه ده؟ عروسة مهيبرة بطريقة وبتعمل حركات يعني كان ناقص يعني تطلع دخان ونار من بقها.
وترقص بطريقه مستفزه وتتعامل مع جوزها بطريقه مستفزه، يقول لك لا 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 دي حريه شخصيه، ده فرحها يا جماعه وتعمل اللي هي عايزاه. والله حريتك الشخصيه دي خلصت مسافه ما انت فتحت باب اوضتك وطلعت منها. اي موقف بعد كده انت هتحاسب عليه، ما تقوليش حريتي الشخصيه. حريتك الشخصيه يا عم على عيني وعلى راسي، بس انا من حقي برضه اقول رايي. هتقولي رايي ده ما والله احتفظ بين نفسك، والله احتفظت بين نفسي، بس هو فرح سخيف والعروسه اسخف. جماعة انا حسيت فعلا العروسة عاملة زي الصبارة الراقصة.